نهاية المسار البطولي للفريق الوطني اللي رفع رؤوسنا في دولة قطر. وليد، ما يمكننا الا ان نشيدوا، نهنيوكم على هذا المسار البطولي. اليوم شفنا العيال الكبير، لانه ماشي مسهل تلعب سبعة ديال الماتشات في le très haut niveau في la Coupe du Monde قدام مجموعة من افضل المنتخبات في العالم، وهذا بان واضح اليوم. لا، سالينا. شوف، اللي فرحان انا surtout على الدراري، عطاو le maximum، ماتوا في ال terrain. شفتي، سالينا ببانون وامرابط في charnière centrale، بزاف د les blessés، بزاف د la fatigue. الماتش السابع ماشي سهل، تا حكيم تا اشراف، في الاخر كان بزاف د العيا، وحطينا الدراري اللي باش يعاونونا، mais on est tombé sur une meilleure équipe techniquement. Ils étaient bien organisés, شبروا الكرة. Nous, on a donné notre maximum et on les a fait douter jusqu'à la dernière seconde. Je pense qu'on a laissé une bonne image. تعلمنا بهذا le tournoi باش نجيو encore plus fort مرة اخرى. خصنا نعرفوا حنا في متعه ديالنا، ملي كتكون في les 4 meilleures équipes ديال العالم خصك تفرح، خصك تقول الحمد لله وتزيد تخدم. هادشي اللي غنديرو. اكيد وليد، ضحيتوا في مونديال كاس العالم هنا في قطر، كل شيء كيرفع لكم القبعه. ماشي كنجاملك، mais ولد البلاد اللي هز الراية ديال البلاد عاليا، شنو الرسالة اللي تقول للجمهور اللي غادي يتسناكم ان شاء الله مجرد وصولكم للمغرب؟ وتجمعنا شهر هاد الكره جمعتنا بحال عائله، بلاد كامل فرحوا معنا، حطينا ال maximum. بحال اللي قلت مرة اخرى، يسمحوا لنا على هاد جوج ماتشات الاخرين، بحق الدراري تقاتلوا، ما عندي ما نقول، وشفتوا والروح اللي عندهم، ماتوا على القميص ديال المغرب، وهذه اللي مهمه، الروح ديالهم. عارفين دابا ملي كيجيو يلبسوا هاد القميص يتقاتلوا، وهذا الشيء اللي كنا بغينا و voilà. ما كتبناش، خصنا نتعلموا من هذا الشيء ان شاء الله. هنيئا لكم مرة اخرى سي وليد، بالتوفيق. دار زيد زيد شوية، merci beaucoup خويا. أعود إليك عادل من هنا من استاد خليفة، معنا ياسين بونو. ياسين، هنيئا لكم، مسار بطولي، مسار استثنائي، دخلتم التاريخ من أوسع أبوابه. اليوم شفنا العياء كان واضح، العياء مرتبط أنه من الناحية الذهنية كيقل التركيز، لكن ما يمكننا في النهاية نقول لكم إلا هنيئا، رفعتوا رؤوسنا قدام العالم كامل. وكما الشيء بحال اللي قلتي، كيكون واحد العياء surtout niveau émotionnel و niveau هذه، بالاخص المقابلة اللي فاتت ضد فرنسا، فخرجنا يعني كانت واحد la déception اللي هي كبيره. فهاد اليومين ماشي ساهل يعني تعاود تفورماطي دماغك، ولكن الحمد لله الدراري فدخلوا وداروا المجهود ديالهم. كنبغي نهنيهم يعني على كاع هادشي اللي عطاو. نهني المنتخب الكرواسي حتى هو اللي فاز. هادشي اللي كاين. هذا ميلاد منتخب وطني على اعلى مستوى، المشاريع المستقبليه، كاس امم افريقيا ان شاء الله، كنتسناوكم في كاس العالم 2026، وقبل منا الجمهور كيتسناكم في المغرب على احر من الجمر. احنا صراحة كنا بغينا نفوزوا بهذه المقابلة صراحه، يعني باش المغرب، باش يعني الجمهور تكمل عنده واحد الفرحه. ما كتبش. كنبغي نشكر يعني كاع الجماهير اللي ساندونا، اللي جاوا هنايا واللي في المغرب واللي في اي بلد اجنبي. كنبغي نشكرهم وهادشي اللي كاين. نحاولوا نديروا اكثر من هادشي ان شاء الله في تبارك الله عليك، تبارك الله عليك. كان معنا ياسين كعادل مباشرة من ملعب خليفة الدولي. انتهت مباراة الفريق الوطني المغرب في المركز الرابع في كاس العالم فيفا قطر 2022. ومن الاشياء الجميلة في المونديال اكتشاف نعرفه ونعرف قيمته وكفاءته، لكن اليوم يكتشف العالم يحيى عطية الله. ما يمكننا نقول لكم غير هنيئا لكم هذا المسار البطولي في المونديال. شكرا لك، واولا كنبغي نشكر اللاعبين اللي قدموا بطوله كبيره، كنبغي نشكر staff اللي داروا خدمة كبيرة بزاف، كنبغي نشكر الجماهير اللي ساندونا طيلة البطوله. خاص الشعب يكون مفتخر بهذا المنتخب اللي اكتسبنا. ان شاء الله مازال غادي يقول الكلمة ديالو، وكنظن اننا احتلينا المركز الرابع من بين افضل المنتخبات في العالم. يعني هذا الشيء خدمة كبيره، الحمد لله. مازال نقولوا الكلمة ديالنا، ولا بغيتي تكون افضل خاصك ضروري تذوق من طعم المرارة باش تكتسب الخبرة اكثر، وان شاء الله نكونوا عند حسن ظن الجميع في القادم ان شاء الله. يحيى، بامانه اليوم شفنا على انه اللاعبين عانوا من الناحية البدنيه، لانه ضغط المباريات، تلعب مباريات على اعلى مستوى، سبعة ديال المباريات ما كانش سهل ربما. طبيعة الحال، مباريات اللي في مستوى اللي كيبغوا جهد بدني اكثر ما هو جهد ذهني، عفوا، اكثر ما هو بدني. الحمد لله، كنظن قدمنا بطوله كبيره، ان شاء الله نكتسبوا منها خبره كبيرة ان شاء الله، باش من هنا لقدام ان شاء الله نكونوا في ما احسن ان شاء الله. كان معنا واحد من افضل لاعبي هذا المونديال، عادل. مرمى المنتخب الوطني المغربي عبد العالي. الجمهور المغربي، كيف ما كانت النتيجة اليوم، رتبه رابعه، شرفتم الكره المغربية وشرفتم الكره العربية والافريقيه. يا شكرا، الحمد لله. إيه. درنا واحد tournament واعر، ولكن اليوم خصنا ندير la 3 position، ولكن ما كتبش. ولكن علينا زعما ال groupe ديالنا زعما c'est champion de coupe du monde. علاش؟ شنو درنا في ال coupe du monde، زعما كاين شي حاجة واعرة يكون في l'histoire ديال افريكا وديال العالم كامل. وشنو درنا زعما في ال groupe، العائلة ديالنا معانا في ال groupe وفي كاس العالم، زعما علينا هما زعما les champions de coupe du monde. شفنا الجمهور المغربي ساندكم كبير كثير في هذه النهائيات، دعم كبير ديال الجمهور. oui، خصنا نقولوا شكرا على شنو شجعونا في ال coupe du monde كامله، و les messages صيفط لينا ولا لا ايه العمر عطيناه في ال coupe du monde، والعالم كامل شفت شنو دابا عندنا مع الجمهور ومع الفرقة المغربيه. شكرا شكرا عبد العليم. واربع منتخبات، فهذا الشيء غي يعطينا حافز كبير باش اننا نزيدوا نخدموا ونشتغلوا باش اننا نظهروا في جميع البطولات في المستوى المطلوب ان شاء الله. تبارك الله عليكم، هنيئا، بالتوفيق ان شاء الله. افضل لاعبي الفريق الوطني يقدم شهادة ميلاده في هذا المونديال بعدما شارك في مباراة اليوم. Bilal Khannous, félicitations pour le parcours exceptionnel de l'équipe nationale du Maroc. Aujourd'hui, on est parmi les quatre meilleures équipes au niveau mondial. Oui, bien sûr, on a fait un beau parcours, même si aujourd'hui on est déçu. On aurait voulu prendre cette médaille et terminer troisième. Il y avait beaucoup de problèmes aujourd'hui sur le plan physique. Oui, bien sûr, c'est la fin du tournoi, il y a la fatigue qui joue, etc. Mais bon, le coach il nous avait dit, ne pensez pas à la fatigue, il n'y a pas de fatigue, il n'y a rien. Tout se joue dans le mental et il faut tout donner. Et je crois qu'on a essayé aujourd'hui, ça se joue à quelques détails et on est déçus. Merci Bilal, bon courage, à très bientôt. كان معنا وبالنسبة ليا هو راه شرفونا بزاف وفرحونا بزاف. باسمي وباسم المغاربة كاملين والعرب كاملين كنقول المنتخب ديالنا، نتوما راكم فرحتونا وشرفتونا وهزيتوا بينا الصراحه. كان في امكانية اليوم يقدروا يطلعوا بالمركز الثالث، لعبوا، قدموا اداء جيد. اكيد هما لعبهم الصراحه، ماشي غير حنا، الناس كلها والعالم كله كيشهد بلي اللعب ديال المغاربة وديال المنتخب ديالنا مشرف جدا جدا، مشرف الصراحه. اصابات بس اثرت. اه. اصابات اللاعبين اثرت. احنا اهم حاجة ما اولادنا ما يجوا فيهم حتى شي اصابه الصراحه. اهم حاجة بالنسبة لنا انهم شرفونا وفرحونا، وحنا راه فايزين، حنا راحنا فائزين. الاجواء كيف شايف؟ الصراحة الاجواء جميلة بزاف، واهم حاجة عندنا ان حتى العرب كلهم فرحانين معانا وحزنانين معانا، وفي كل الحالات احنا متحدين، اهم حاجه. تقولوا لنا ديما مغرب. ديما مغرب، vive le Maroc، vive le Maroc. شكرا، نرجع لعند.